الذبانه اللي راح اشنقك، مو ذبانه، راح اشنقها لان وترتني. غرفة 4 في 4 عافتها جت يمي، صوتها حموضه مزعج، وخري. يعني بالنسبة للمشاكل العائليه، احنا ما عندنا مشاكل عائليه، احنا عندنا ماكو يعني غزو، حرب، غزو، يعني ما ماطور نسوي يسدون، قلبت الدنيا. اعيف البيت وهج، وين تهجون ما نعرف. زين انت تهجون، احنا وين نروح؟ okay، نطلع سفرة عائلية دق معارك، يعني مشاكلهم مال الماطور وهاي السوالف يجمعوها، يسكتون شوية، نطلع بنص العالم، قدام العالم نتعارك احنا. هاي تكملة مال level مال المشاكل، مرحلة ال off season والحموضة، تكملة مال المشاكل اللي بالبيت يكملوها بالطلعة، على اساس احنا طالعين نستجم وعائلة سعيدة والله، وماكو اي عائلة سعيدة بالموضوع. اكو مشاكل، عركة، تطلع تريد ترفه عن نفسك، ترجع ضايجة، يعني روحك تطلع اكثر وترجع للبيت هم ترى يبو المسألة اصعب من الذبانة اللي تفتر فوق راسي، ما ينحلن. فاحنا نطلب من اي مكان يتبنى الافراد اللي فوق ال20 انه يتبناني، خلاص لان الموضوع بعد ماكو، يعني اعرض نفسي للتبني، فمنكم لله و bye bye.